يا اخي هذا ما بعرفش عنه طير ولا فحل، بس طير حمام. يا اخي هذول 10 حمامات.
الطيرة وهذا الفحل. جوش أو ولد. بسم الله ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. ما شاء الله وأوف خارق البركة، صفات عالية، توب نظيف، ريشة مو منظفة فيه، حيوان بزهوته البركة، ريشة مو منظفة فيه، توب مرسوم رسم البركة. هاي الطير ما شاء الله. حمصية غريبة. تصوير يوم الأحد الساعة 20:12.